السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير عليكم. معاكم أخوكم صابر أبو شريف. أقدم لكم النهاردة معلومات مهمة لصحة العصفور، وهي اللي أنا بجيب كل من المية عاملاه مية واسيبه يومين عشان الكلور والشوائب اللي فيه تترسب، وفي نفس الوقت بحطله نعناع وجنزبيل. ولما اجي احط لهم الميه احط نقطتين ليمون عشان البرد والمعوي واي حاجه. وبكده ابقى افدتكم النهارده في صحه العصفور. جنزبيل اهوت، ونقفله كويس عشان بكتيريا الميكروبات. وادي جنزبيل فريش، بحط حتة صغيرة للكولمن عشان خاطر لما اغير المية للعصافير يبقى عندي المية نضيفة وما يبقاش فيها كلور ولا فيها اي شوائب للعصفور. ماخدهاش مباشر من الحنفية واسقي العصفور، وبكده ابقى بحافظ على صحة العصفور من الامراض البرد والمعوي، مع التغذية السليمة لهم. الفلارس والبلكم والشوفان دول اهم حاجة لهم. الحبوب اللازمة للطيور عشان تمدهم بالطاقة، مع اعطاء نسبة الدهون للكوكتيل والرز بنعوضها له عن طريق اللب. حط اللب مرة أو مرتين في الأسبوع لكل قص، وبكده يبقى حافظنا على الطيور بتاعتنا وعلى صحتها.